واحد من أكثر الأسئلة اللي تتعود: دكتور، نغسل شعري كل يوم ولا هذا يضر ولا ما يضرش؟ تقريبا الكلمة هذه نسمعها من عند كل patient يجيني ال consultation. نقعد نفسر راهو الشعر اللي يطيح وقت الغسيل راهو موش بسبب الشامبو، هو اصلا شعر en fin de cycle pilaire، en phase télogène، يعني تغسل ولا لا باش يطيح. وبالعكس les lavages réguliers يساعدوا فروة الراس ويخليوا les follicules pileux يتنفسوا. المهم مش الغسيل في حد ذاته، المهم شنو هو الشامبوان اللي تستعمله. وهوني يلزمك تتجنب الحاجات كيما البارابين، كيما ال sulfate، كيما السيليكون، خاطر les composants هذوما تضعف البصيلات وتزرب في تساقط الشعر. et surtout تبعد على les produits agressifs كيما استعمال الصبغه برشا، décoloration، les lissages chimiques، على خاطر يضروا فروه الراس ويكسروا الشعر. كانك تعاني من تساقط الشعر وتحب تعرف كيفاش تحميه وتوقف هالتساقط باش ما يزيدش، اعمل follow خاطر مازال باش نزيد نعطيك نصائح باش تستحفظ بهم على شعرك.